هذا انا ماخذهم من الكتاب، من كتاب كريك. شغال. اوكي طيب، عندي هلا نفس الشيء، هنرجع هون واضح ان هي ثيتا 1، عندي ثيتا 2 ثيتا 3. اذا اول سؤال بنساله هلا الكينيماتكس، ايش الفرق بين الكينيماتكس كعلم وبين الداينامكس والستاتكس مثلا؟ ايش الكينيماتكس مهتم؟ علم الكينيماتكس نعم تمام، with disregard للفورسز اللي بتسببهم. يعني كاني بقول انا عايش في عالم مثالي، انا الكينيماتكس بدي اطلع على حركه الاجسام كيف تتحرك، وايش الاكسلريشن والفيلوسيتي والجيرك تبعها، بغض النظر عن الفورس. بعدين راح افكر بالفورس، بعدين راح افكر بالفورسز اللي راح تسبب هذه الحركه. ماشي واضح؟ علم الكينيماتكس هو علم الحركه، وما بهمني، ما بهتم الا بس اني اعرف المسارات. بعدين راح اقلق على الفورسز راح تسببهم. انا طبعا في الحياه الواقعيه ما راح اقدر احقق الكينيماتكس هاي الا اذا كان عندي الفورسز والتوركس المطلوبه. بس احنا هلا راح نحط المشكله هاي لجنب، هلا راح نفكر بس في البدايه، راح نفكر كيف انا بدي احقق المسار المطلوب، او حتى قبل المسار كيف انا بدي اوصل للنقطه المطلوبه والاورينتيشن المطلوب للقطعه، لاني ايش اعمل؟ ايش اللي انا بدي اعمله هون حتى اوصل للاند افكتور يكون في بوزيشن معين x1 x2 x3 او عفوا x1 y1 z1، ويكون له اورينتيشن معينه. شو اللي بدي اعمله في هذا الروبوت؟ بدي احدد الانجلز. اتفقنا بالحاله هاي في عندي انجلز، لو عندي بريزماتيك بدي في الحاله هاي عندي انجلز. اذا انا بدي اغير الانجلز هدول حتى، ففي اذا حل، في يونيك سوليوشن. اذا انا عرفت الانجلز هدول، عكست انا السؤال، او هذا السؤال الاصلي. السؤال الاصلي بقول الفورورد كينيماتكس بتقول انه انا لو عرفت الزاويه اللي انا حاططها هون، وعرفت الزاويه اللي هون، وعرفت الزاويه اللي هون، فانا I've uniquely defined البوزيشن، ولاني uniquely defined البوزيشن فيش غير بوزيشن واحد بتحقق من هون. فالاند افكتور ايش راح يكون له؟ بوزيشن اورينتيشن. اوكي، هذا حل واحد واضح. عندي فانا في عندي ماتريكس ما بعرف شو هي، معقده كيف بطلعها، بس خليني افترض انه عندي هاي الفورورد كينيماتكس ماتريكس. اذا ضربتها في ايش راح يطلع معي البوزيشن؟ بايش بدي اضربها؟ بالزوايا، والزوايا هذول راح اعملهم كفيكتور. اوكي، فيكتور، الفيكتور طريقه من الطرق، هو ما فيش فيكتور هون، بس احنا الفيكتور طريقه من الطرق بحيث اني انا كومباكتلي اضب ايش احط ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3 في ماتريكس، مش هيك؟ هو مش فيكتور. هل ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3 بالفيكتور بالمعنى التقليدي اللي احنا كنا ندرسه بالفيزيكس؟ هو مش فيكتور، بس احنا اصطلحنا انه نسميه على فيكتور، فصرنا نقول لو عندي فيكتور ثيتا 1 ثيتا 2 ثيتا 3 ثيتا 4 وضربته بايش؟ بالفورورد كينيماتكس ماتريكس، ايش راح يطلع لي؟ البوزيشن والاورينتيشن. اوكي، هاي فيري كونسايز ميثود، طريقه كونسايز. اذا بدي بطريقه معينه من معرفتي للديزاين تبع هذا الروبوت، يعني الاطوال اللي هون مثلا، طبيعه الجوينت وطبيعه كل جوينت من هون، من معرفه الاطوال راح اطلع ماتريكس. الماتريكس هاي راح اضربها بالفيكتور اللي بيمثل البوزيشن. فباجي بقول والله انا جعبالي اليوم احط ثيتا 1 تكون مثلا 30 درجه، وثيتا 2 تكون 15 درجه، وثيتا 3 تكون 30 درجه. وين راح يصير هذا؟ مباشره بضرب التنين. هلا في حد سال سؤال اظن محمود مش هون، محمود موجود اليوم مثلا. هلا هل انا فعلا بحتاج هاي الماتريكس في الحياه الواقعيه؟ هذا سؤال مهم. فاهمين شو السؤال؟ السؤال انا راح نطلع طريقه معينه، راح نفهم طريقه معينه، راح نشتغل بشابتر 3 كيف اطلع الفورورد كينيماتكس ماتريكس. الفورورد كينيماتكس ماتريكس هي طريقه بحيث اني اذا عرفت ثيتا 1 ثيتا 2 ثيتا 3 ثيتا 4 البوزيشنز تبعتهم، وضربت هاي الماتريكس فيهم، راح يطلع معي الاورينتيشن تبعت التول. هل راح احتاجها في الواقع؟ نعم. بحتاجها لانه الديزاين مبني عليها، يعني طريقه حركه الروبوت لازم اعرفها. تمام، ايوه تمام. دكتور بالعاده انا بحدد النقطه اللي بدي اياها وبرجع. احنا العكس ماشي، الانفيرس كينيماتكس صحيح، بس التنتين الفورورد كينيماتكس والانفيرس كينيماتكس. انا هلا الجواب بيعتمد انه انا بدي دم روبوت ولا انتليجنت روبوت. لو انا بدي دم روبوت شو بعمل؟ كل اللي بعمله خلص اذا بدي اجيب نقطه معينه، وهذا اللي احنا بنعمله طبعا، هذا الانسان بيعمله بايده، بس احنا بنعمله الذكاء اللي موجود عندنا. اذا بدي انتليجنت روبوت شو راح يصير الروبوت؟ ايش راح يصير اعطيه؟ راح اقول له روح على البوينت، اعمل اورينتيشن للبوينت اكس للبوزيشن هون، هذا الانفيرس كينيماتكس. وايش بحسب الروبوت؟ بصير يحسب الزوايا. هذا الذكاء الموجود بالانسان. ايش احنا بنعمل لما باجي انا بدي اطول قطعه معينه ملزقه هون مثلا او شيء، او بدي احس ايش عمالي بعمل؟ ايش عملت انا اوتوماتيكيا بدون ما افكر؟ ظبطت الجوينت هاي، ظبطت الجوينت هاي، ظبطت الجوينت هاي، وظبطت الوضعيه تبعت الاصابع من هون بحيث انه قدرت اني اوصل بدون ما افكر.
بدون ما ارفع هذا. بدي ارفع قطعه معينه. شوفوا حتى كمان بدي ارفع القطعه هاي، فواضح عندي انا ضبطت الاورينتيشن تبعت الجوينتس هذول بحيث اني قدرت اجيب القطعه هاي حتى وانا مغمض عيني بقدر اجيبها. هذا الفورورد كينماتكس هو الخطوه الاولى. بس زي ما حكى ماهر او تامر، هو فعليا اللي انا بستفيد منه هو الانفرس كينماتكس. الانفرس كينماتكس شو بتجاوب على اي سؤال؟ تقول اذا انا بدي احقق النقطه هاي، بدي الاند افكتور يكون في مكان معين وماسك هو مثلا برغي فرضا، وبدي اياه بعدين عشان يثبت في مكان معين يكون في له اورينتيشن معينه. هون السؤال بيجي ايش هي الزوايا؟ ايش الزوايا اللي بدي احطها؟ ثيتا 1 ثيتا 2 ثيتا 3، او اذا كان في بوزيشن كمان، اذا كان في بريزماتيك جوينت ايش هذا اللي بجاوب عليه الفورورد كينماتكس والانفرس كينماتكس.